بداية الحب كانت من عندك من عنده؟ ما اعرف، هيك دزيت فد smile face بالفيسبوك. اي نعم. وطب شكرني عليها، كانت اقول له عيب، كانت بوسه. فطبعا على الفيس، على الخاص مالتي، فقال لي شكرا على البوسه، فاني توقعت يعني الفيس مو حقيقي، يعني مو إله. ف بس عبالي ما راح يشوفها او ما يقراها او يعني whatever. من هنا، من البوسه بدت يعني. يعني منك. هو يقول لي انت زحفتي لي، هذا المصطلح العراقي هسه اللي يستخدموه. قلت له انت ايش دعوه ملقلق، بس دزيت لك بوسه راسا. حلو الاجهار بالحب، ابد لا تفكرون ايش راح يصير بعدين. عن المفردات، بس اليوم احنا قلنا طبيعيين. احنا اتفقنا، لا احنا اتفقنا، هم اصدقائنا متعودين علينا بهاي لا. الطريقه. هم اصدقائي يعرفون بي شوي هيك لساني سليط. من المضمون؟ الاعدادات ما تجي. اغنيه.